جحيم اشتعل فجأة، دمر 13,000 منزل، أهلك 90 كنيسة ومعلما تاريخيا، وشرد 100,000 شخص، وغير النمط العمراني للندن إلى الأبد. حريق لندن الكبير، كارثة لندن الكبرى. في وقت مبكر من صباح 3 سبتمبر عام 1666 استفاق سكان لندن على حريق كبير. اندلع حريق في منزل خباز الملك تشارلز الثاني في شارع بودينغ بالقرب من جسر لندن، وسرعان ما أصبح ضخما وامتد إلى شارع التايمز، حيث المستودعات المليئة بالمواد القابلة للاحتراق. لتشارك الرياح بعد ذلك في تحويل النيران إلى جحيم دمر الجزء الأكبر من المدينة التاريخية التي تعود إلى القرون الوسطى، وألحق أضرارا بأشهر مبانيها مثل كاتدرائية القديس بولس. لكن وبأعجوبة ربانية اقتصرت ضحاياه البشرية على 16 شخصا فقط، بعد حرائق اشتعلت ل4 أيام متتالية. خباز الملك أحرق مملكته. حريق لندن الكبير كان كارثة كبيرة. بدأ بغلطة من توماس فارينور الذي كان خباز الملك آنذاك، إذ نسي فرن منزله مشتعلا وذهب إلى الفراش لتشعل شرارات من الجمر حطبا ملقا بجوار الفرن، ولم يمض وقت طويل حتى اشتعلت النيران في المنزل. ورغم أن فارينور تمكن من الفرار مع أسرته وخادمه، إلا أن مساعده مات في النيران، وكان الضحية الأولى لحريق بدأت شراراته تمتد لبقية المدينة التي كانت معظم منازلها مبنية من خشب البلوط، وجدرانها مغطاة بالقطران لمنع تسرب مياه الأمطار إلى داخل المنازل، ما جعلها أكثر عرضة للحريق وقابلية للاشتعال. كما كانت الشوارع ضيقة والمنازل مزدحمة، واقتصرت أساليب مكافحة الحرائق آنذاك على بعض الأفراد المسلحين بدلاء من المياه ومضخات يدوية بدائية. ومع وجود اسطبلات مملوءة بالقش ومستودعات تعج بمواد قابلة للاشتعال مثل الشحم وزيوت المصابيح والمشروبات الروحية والفحم، خرج الحريق عن السيطرة تماما، ويأس السكان من إطفائه وغيروا خططهم إلى الهروب بعائلاتهم. فالنيران باتت ترى على بعد 30 ميلا، والرياح تؤجج النيران وتزيدها اشتعالا. وبعد جهود استمرت 4 أيام من السلطات المدنية، خمدت النيران وتمت السيطرة عليها تماما في 6 سبتمبر. غلطة أم مؤامرة؟ شائعات انتشرت أسرع من الحريق نفسه، قالت إنه لم يكن من قبيل الصدفة بل متعمدا، خاصة بعد قتل خباز هولندي مقيم بالمدينة وحداد فرنسي للاشتباه بتأجيجهما للحريق، وقطع ثدي امرأة فرنسية للاشتباه أيضا بأنها كانت تحمل مواد حارقة. أما سبب انتشار هذه الشائعات فلأنه وقبل اندلاع الحريق الكارثي كانت لندن ثالث أكبر مدينة في العالم الغربي بعد القسطنطينية وباريس، وحوالي 30 مرة أكبر من أي مدينة إنجليزية أخرى. كذلك كانت تربطها علاقات تجارية بجميع أنحاء العالم، بما في ذلك البلدان التي كانت في حالة حرب معها مثل هولندا وفرنسا، إضافة إلى أن لندن كانت ملاذا للبروتستانت الأجانب الفارين من الاضطهاد في أوطانهم ذات الأغلبية الكاثوليكية، ومن ضمنهم الفلمنكيون والفرنسيون الهوغون. وكانت بريطانيا تعيش حالة حرب مع الهولنديين والفرنسيين، لذلك اعتقد اللندنيون أن الحريق كان مؤامرة من هؤلاء. وعزز هذه الفرضية أن الإنجليز كانوا قد أحرقوا مدينة ويسترشلينغ الهولندية الساحلية بالكامل قبل أسبوعين فقط من حريق لندن. حريق لندن الكبير اجتاح 13,000 منزل، وأجهز على 90 كنيسة وعشرات المباني العامة، ودمر كاتدرائية القديس بولس القديمة والعديد من المعالم التاريخية الأخرى، كما تسبب في ترك 100,000 شخص بلا مأوى قبل أن يعلن الملك تشارلز الثاني البدء في بناء عاصمته الجديدة مع عشرات الكنائس الجديدة الأصغر حولها،
إذ كان يريدها أن تظهر مثل الأقمار حول الأرض، لتستغرق إعادة بناء لندن الجديدة مدة تجاوزت 30 عاماً. وكردة فعل بنيت معظم المنازل من الطوب أو الحجر، وفصل بينها بجدران سميكة، وحظر وجود الأزقة الضيقة، وإنما شوارع واسعة جدا، ليغير هذا الحريق المعالم السكنية لهذه المدينة الساحرة إلى الأبد، خوفا من كارثة أخرى مشابهة. وفي سبعينيات القرن ال19 أقيم عمود تذكاري لإحياء ذكرى الحريق بالقرب من مصدر الكارثة، يعرف اليوم باسم النصب التذكاري لحريق لندن، ويتميز بنقوشه التي تروي قصة الحريق المأساوية. برأيك، هل حقا كان الحريق مؤامرة على لندن آنذاك، أم مجرد حادث لا أكثر ولا أقل؟